Audio Jungle. Yo, Joe Biker Boy معكم في une nouvelle vidéo. اليوم تيست رايد عظيم، تيست رايد ديال اول موتور عنده من لا كاتيجوري الياماها نيكان. غادي نمشيو من بعد كنتسناو دابا لي انستركسيون، يلاه وقفت ليكيبمون داكشي غنتسناو البريفين و ابخي راه هما لي موتور هي اي اون ديمار ان شاء الله. Pour les 7-15 ans, s'il vous plaît. Tu peux enlever ton casque par contre? On va faire un briefing. A few moments later. يلا درنا الديبريف. نورمالمون هادي سي لا فيرسون نيكان جي تي اللي فيها لا بول طالعه، و جو بونس سي اون بول الكتريك، و فيها لي فاليز بحال هادو، سي دي فاليز لاتيرال ما فيهاش توب كيس، كتباع بحال هكذا. دونك سي بلوس بور لا روute que pour la ville. C'est une moto qui a 3 roues. Elle est en mode moyen, traction control تاعو moyen. غادي نتسناو غادي نتحرك بها باسكو خصني ندور لا بريزون مان شويه، عاد ابخي غندوزها المود فول. عندها واحد لومبرياج في شي شكل، امبرياج و اكسيليراتور اون ميم طون، حيت كيطلع لك لي طور بزاف اون فوا كتبدا ترخي فيه. هادشي حيت لا موطو ثقيله، دوكو كيعاونوك شويه بلومبرياج باش على قبل تقل. اوه نايس. دونك اليوم كاينه لا فيت د لا موطو في بوردو، جايبين دو بيلوت موتو جي بي، يعني شي القدام نفسها ديال داك العام ديال الام تي 10 اس بي اللي كنت دوبلتها. خويا هاد الطريق هادشي عا مشفتينيش كابريت، شافتني منين شافتني وهي كتنكر، ملي شافتني ديبريفين دوزاتو عليه العذاب. ملي بدا الديبريف وهي كتخشي لي في الهضره تسالات on ne double pas, je veux pas voir d'acrobatie de tout genre. صافي كوني هانيه، اصلا هضره بقره. اللي غريب فيها هو لومبرياج ديجا، يلاه نباتو هنا. فريمون لومبرياج فيها فشي شكل، خصني نولفو، كيتولف. سي ان 3 رو، ولكن في الدوره ديالو ما تحسش به سي ان 3 رو صراحه ملي كتكون كدور. بلاتي تنديرو الديبار ومن بعد ديك الساعه نكملو. Donc on part en balade, il fait beau. Alors نيكان premier ressenti، كتحس براسك بحال راكب فوق MT-09 تريسر ولا شي موطور اللي هادي سا فيرسون جي تي، كتحس بحال راكب فوق شي تراك، ماشي فوق شي جي تي. Position de conduite très confortable, جالس que ça soit mono ou le duo كلشي مرتاح، surtout la version GT elle est équipée pour. فيها الموتور ديال MT-09 تريسر هاد نيكان، سي ان 3 سيلندر حتى هي لو ميم، من غير بدلو عليه داروا ليه كالكو موديف في فيل بروكان، تقلو باش تزاد شويه دينيرسي، قربوا لي لاشين ديال ترانسميسيون باش تزاد شويه في البويسونس، سورتو هادشي كامل قبل الكوبل وعلى قبل البوا اللي كاين بزاف القدام. هادشي اللي كاين. ابخي هادي فيها لا بول طالعه، لي ريترو جاوني بحال ديال ار1 ام، المهم لا ديرنيير فيرسون ديال الياماهات داروا ليها هاد الريتروات، وحتى هادي داير لها لي ميم ريترو تقريبا. باغ كونطخ واحد الحاجه اللي جاتني بيزار هي سي ان 3 رو، ولكن كونتريرمون لي زوطخ 3 رو هادي ما كتشدش بوحدها. اون فيت ملي كتوقف في الغون بوين ولا في شي حاجه ضروري تحط رجلك سينو غطيح.
ماشي بحال لي زوطخ 3 رو اللي كتبقى يطول اللي سبقت فيه ختنا. راح خشبي عرضي ام تي 10 اس بي ونفرج. Donc tout ça pour dire que c'est une nouvelle catégorie de les motos. بالنسبه لي حتى الساعه ما عندهاش شي كونكورون، لان كو سوا الاخرين هذوك الكوادرو واقيلا ولا الام بي 3 سي با دو تو ميم كونسيبسيون. هادي عندها الكيدون ما كاينش في ما لاصقش في لي فورش، الكيدون لاصق في الكادر، يعني ما كتحسش بلي ديفو ديال لا روت بزاف، ما كتحسش بالحفاري وداك الشيء كيما كتحس في موطور عادي. كتابسوربي مزيان. ملي الرويده كتخوى على الاخرى ما كتحسش باللي موطور تزعزع. اون فيت الرويدات اللي كيتحركوا ماشي الكيدون اللي كتلعب كيهبط. سكي شنو اللي فيها اخر هو لي زامورتيسور، عندها 4 ديال بحال الفخش، عندها 4 كل رويده فيها 2 وماشي كاملين دي زامورتيسور. القدامي بلوتو باش يشد واللوراني هو اللي امورتيسور، يعني واخا فيها 4 غير 2 لي امورتيسور. كما قلت لكم هذه سي موطو الا طلقتها كتهبط، هي كتهبط على اليمين، طلقتها تهبط على اليسار، ما كتشد ليكيليبر ديالها بوحدها واخا سي ان 3. حاجه وحده فيها اللي كتصيد هي في لي فيراج، كتنسى بلي الروايد ماشي في لو ميم اكس، و سي تري امبورطون لان عندك 2 روايد القدام ديكالين وماشي رويده وحده. يعني ملي كتبغي تسكي موطور كيبقى عندك داك الريفلكس القديم ان الرويده كاينه في الوسط، دوكو كتكا وكتاخذ راحتك. الوغ كو الا ما رديتيش البال مع هذا غتلقى وحده في الفوسي ووحده في الشانطي، حيت الرويده اللي على اليمين باغ اكزومبل اللي كيتدار على اليمين، الرويده اللي على اليمين مديكاليه ما جاش في الوسط، دونك ما كايناش في الوسط الموطور، يعني ملي كتسكي كتكون هي خارجه. هذا هو لو سول انكونفينيون. خاصك فريمون ترد مع البال، حيت سينو تقدر لك الله يحفظ الخويه على اليمين تقدر الرويده تمشي لك في الخوا. لوطخ انفورماسيون اللي قالوا لي وما كنتش عارفها هي ان لي دو رو افون سي دو رو موتريس، انهم تيدوروا ماشي غير وحده اللي كدور. يعني الا حصلت لك وحده في شي حفره ولا كانت في شي خويه ما غتنقصش لا فيتاس لان الاخرى غتكون ديجا كدور. دابا طلعنا فوق دودان عادي جدا. المهم حنا هنا با هاي دودان وحده اخرى نحطو فيها والو فلويد، غير بحال راكب في الطرايل، ماشي بحال راكب في زعما اون موطو جيت. انا بعدا عجبتني بزاف. الانكونفينيون ديالها هو عريضه، يعني انايا سي اون بيل موطو ولكن علاش كتصلاح ما عرفتش. انا بوغ موا كنحاول نلقى لها دابا شي يوتيليزاسيون ديالها، ما عرفت زعما يعني سي با اون موطو ديال تو لي جور زعما باش ترومبلاسي داك سكوتر ولا شي حاجه. سي با اون موطو اللي غترومبلاسي دوك لي 3 رو اللي كيوقفوا ما كتحطش فيهم رجليك، لان هادي ميمكنش تحطها على رجليك، ضروري خاصك تبقى شاد ليكيليبر باش غتوقف في روج كتبقى كاع زعما. ما غترومبلاسيش لي كواد لان كاتيجوري وحده اخرى هادي. ما غترومبلاسيش لي ترايل حيت عريضه و في لي فيراج خاصك فريمون ترد معها البال. يعني جو سي با الا كان شي واحد فيكم عارف لا فري يوتيليزاسيون ديالها ولا علاش صوبوها، جيمري بيان سافوار اون كومونتير. سا مانتيريس لان زويونه زعما انا جيم بيان هاد لا موطو، ولكن دو لا ابارتيغ لاشتي ما عرفتش زعما خاصها تكون عندها يوتيليزاسيون ما جو سي با. حاجه واحده اخرى عندها هنايا واحد البور جو بونس كو سي 12 فولت ماشي يو اس بي، ما عرفتش خليت حتى نحلو ومن بعد نشوف ونقول لكم. مي جو بونس كو سي 12 فولت. لا بغيتي دير التليفون ولا جي بي اس ولا شي حاجه. ليكرون ديالها ثاني كيشبه بزاف ديال الام تي 10 وديال الار 1 والكومباني، ماشي الار 1 ام ماشي الام تي 10 اس بي، حيت هادوك عندهم اكرون تي اف تي جو بونس. هذا سي ان اكرون نوار ومكتوب بالابيض، الاخرين سي دي اكرون كولور.
كوتي كونفور مرتاح زعما ما عنديش مشكل. السوقان بحال سايق موطور عادي، ما تتحسش باللي سايق. غنحاولوا ناتاكيو شويه دابا، بقى تيزلق هادشي. الشي دابا مشكله هي في العريض، ما يمكنش تسلت ما بين الطوموبيلات، خاص فريمون ترد البال. يعني تبغي تخرج بيه في لي ديغاسير صعيب، ما يمكنلكش تسوق، لان ديما رد البال مع الروايد القداميين مديكاليين. ما عجبوش ديك اللعبه ديال الوسط ديال الموطور داز، راه الموطور كامل داز، ما يمكنش تشد به العبار. وفات الوسط الموطور ما يمكنش تشد به العبار، شد العبار بالرويد الريتروات ديالو. نورمالمون في الموطور كتبقى تشوف غير قدامك، الا بان لك راه دايزه هذا لا، خصك تبقى غادي حاضر قدام ومن بعد تبقى تطلع الريتروات واش غيدوزو ولا لا. هذا الريفلكس ما كيكونش عند لي موطور، كيكون بلوتو عند صحاب السكوترات. جو بونس كي في 263 كيلو، تقل من الهاء وتقل من شحال من الموطور، تقريبا لو ميم بوا ديال جي اس الاخرى. جو بونس فيها 280 كونتريرمون 300 وما نعرف شحال القديمه الفيرسيون. ولكن صراحه ما كتحسش بالبوا، لان جو بونس ان البوا كامل كاين في القدام، دوكو البوا كامل هازو الرويدات بجوج. هاي بون هذا سي با ان تيست دو فيتيس باش نكونوا واضحين، سي با ان اسي دو فيتيس. جو سي بلوس بغيت ناسيي اكثر المانيابيليتي ديالها، بغيت ناسيي اكثر السوغان، هاد لو نوفو سونتيمون، نوفو ريسونتي اللي كاين ملي كتسوق هاد الموطور. ابخي كنحس بيه اون فيت خاوي، قل من 4000 دور ما كاين والو. خاصك فريمون تفوت لي 4000 دور، هادي حسيت بها ديال بصح اكثر من لي 4000 دور على باش كتحس انها كومونسا اكسيلير. مي قل الموتور خاوي، مي صافا 4000 دور سي ديجا با مال. كونتريرمون لي ياماها القدام بحال الار سي اس 10000 دور على باش كتبدا تحس بالموتور. الار 1 شي 8000 جو بونس. جي 6 ار جي 6 والله جي 6 حتى هي تكون شي 8000 واقيلا والله. عاد باش كتحس عاد كتحس بالاكسيليراسيون ديالها، عاد كتحس بلي الموتور يغيبون اشاك تور. واحد الحاجه مهمه نسيتها في هاد لا فيرسيون جي تي، زيد فيها اون بلوس ديال على الفيرسيون عاديه، عندك لا بول كبر من لا فيرسيون عاديه، عندك لي بواني شوفونت زايدين enfin d'origine فيها دو سيري، فيها لي سيل كونفور باساجي و كوندكتور جو بونس. هادشي اللي كاين واقيلا. ولي فاليز اللي كاينين في الجناب. دونك دابا دوزاتنا المود 1 مود ريس و تراكشن كونترول في ال1 حتى هو باش تكون لا موطو تري فيرم، باش ما تبقاش ملي تكون مكسيري ما تبقاش تجيبري بيك بحال هكذا ملي تكون داير. اون فيت هي ابسورب، ما كيتجمعش لا الغوسور دغيا، ما كيتكومبريساش دغيا، كيكون قاصح كوم سا كيتنقصو لي فيبراسيون. ولكن خصك تردو معاه البال لان ما كيبقاش تراكشن كونترول. يعني الا درتي الغلط غتروح في داكشي. الله شيري كويك شيفتر نايس. دابا on a un peu de puissance, دابا il répond à chaque accélération. كاتريام واحد المعلومه نسيت ما قلتهاش، سي كو فيها كويك شيفتر ولكن غير الاب غير الفوق، داون ما فيهاش. جو سي با بوركوا، مي en tout cas ça va. Work is never over.